احزر المغني اللي ببالي. المغني اللي ببالك عربي؟ نعم. المغني اللي ببالك ذكر؟ اي. okay. المغني اللي ببالك من العراق؟ اي. المغني اللي ببالك من خارج العراق؟ طبعا. المغني اللي ببالك بنيه؟ لا. المغني اللي ببالك عراقي؟ لا. okay. المغني اللي ببالك حاليا لو قديم؟ حاليا. المغني اللي ببالك عمره فوق ال 40 سنة؟ لا، شباب. المغني اللي ببالك سيف نبيل؟ لا. المغني اللي ببالك سوري؟ لا، قلنا مو عربي. المغني اللي ببالك نور زين؟ لا. المغني اللي ببالك hint انطيك؟ اي. من اسيا هم، مو واحد. انت مو قلت عراقي؟ لا يا مو عراقي. من اسيا. تعطيني hint. عراقي مشهور جدا وخاصة على الجيل الصغير. انت يا صغير. بس هو حتى جيل كبير يعرفه. يا احمد رياض. هسه انا اسالك، المغني اللي ببالك اغانيه يعني ملايين ملايين تصعد؟ مع مليارات. المغني اللي ببالي سعد سعدي. المغني اللي ببالي لا تقولي هذا ما ديسباسيتو. BTS. اعطيني اسمه للمغني. هونج تشونغ جون بس. ايه، جون كون هونغ هون دون. هونغ جون هونغ او هونغ جون، هيك يعني، هيك شيء اسمه. ايه صديقي. هذا غنى بكاس العالم، هو يعرفه، جون هونغ مدري. اذا انت ما تعرف اسمه، انا شلون اعرف اسمه؟ لا، هو هيك اسمه، جون هونغ مدري. ايه، جون كون. جون مدري شو اسمه، المهم هاي يلا.